نيكهم الجهل ونيكهم الشر ويسبوا في تونس. احنا نشربوا حليب، قسما بالله نشربوا عز حليب، ناكلوا عز زبده، ناكلوا عز قمح، زقوق، ما شاء الله، عز غله، كل شيء كل شيء، ها وعايشين والحمد لله. ما انتم مش عندكم، مش عندكم برسمكم. قولوا لي، وقسما بالله انا tellement بعثتكم تنيك ولا نعرف عليكم شيء، راني قسما بالله وحق النبي محمد. اما راني هاني نشوف، راني ديما نتبع في اللايفات خواتي الاحرار، يعرفوا على شكون نحكي، على اللايفات نتاعهم. راني ناخذ من عندهم هكا، وبعد تالي مش تعمل طلة bien sûr في جوجل، لقيت شيء صحيح وهكا، ونشوف هكا في الفيديوهات نتاعكم. تعرفوا البرنامج نتاعكم هكا من وراء الجدران نتاع هذوك، نتاع النكاح الكلكم، نتاع الكلوشارات، نتاع النقوشه، نتاع السكر، نتاع الزنا، نتاع راهو. اجا نقول لك، راكم همكم كل شيء. ذاك وخاينة ذاك القمر مدخل الراجل، راجلها صاحبها تحت الطابلة ولا تحت الناموسية ولا عطاه هناك وبطريحة وجاي معك، باش تقولوا ماهوش ليكم شمس. الراجل هذاك المسلم هيك تقولوا عليه انتوما، ما كل واحد وليتو لا محمد رسول الله. هذاك الجاي يبكيلو ويشكيلو، ها وجايبها معاه، والاخر والجامع نتاعكم في رمضان كي تمشي واحدة تمشي تراويح وترندف في الجامع، تونسية تعمل هكا، je pense pas. في بيت ربي يا دين تزب ماشي تقول بها راني ماشي نصلي التراويح وتعمل هكا، وهي بعد قالي تمشي هكا hop تمشي مع صحابها في الجامعات نتاعكم، في كل شيء. رانا نشوفوا باش تقوحبوا دربوك دربوكتكم راهي غطت على الدرابيك الكل. ورونا، هبطولنا، ورونا واحدة موتى وكل شيء تصور، ورونا واحدة تونسية مع جزيري. هاي انتوما دربوكتكم طلعت عنا وقالت راني حبلة من تونسي، وخلاها بيا وقالها ما ناخذك شناكها في بلادكم، غادي تضرب الدربوكة في الجزائر مش حتى في تونس. تفضل هاي خاطر ما نقراش راني تو. ما تصوموش زكمك القحبة، ما نصوم اي ما نصوموش رمضان. هيا في رقبتك انتي يا النقش، اخزر عاد عمل لي صبعه هكا ود القحط الجبري هذا. ما نصوموش. طيبت لنا امك واختك يا ود القحبه في رقبتك. هذايا السؤال هذايا نسألك قدام ربي سبحانه، قدام سيدنا محمد يوم القيامه. وحط رانا ما نصوموش. هاي هكا في رقبتك السؤال هذايا يوم القيامه يقعد متعلق بيني وبينك، هذا قدام ربي السؤال. وبعد تالي تنسالوه قدام ربي شكون يصوم وشكون ما يصومش. انت تلقاك تنيك هذا، انت يا النقش يا الميبون، برا بدلها الفتول عاملها يا الجبري، ظهر فيك منيك ميبون عامل صابعه هكا، يعطيك عصبه قداشكم منيكين. هذه الفازة هذه طلعت 2004 وهو عاملها لي، قداشكم منيكين. وكل صور لي وراء عمود التوريفيل وحط لي يا زبي، يا راسي يا راسي يا راسي. هذوما جبور متاع زبي، تيتير نيك تيتير نيك. هذوما اللي باش قالك باش يحروا في فلسطين. ما نصومش صر امك القحبه، ما نصومش. طيبت لنا امك واختك يا ود القحبه، يا تريكت اندادك، يا عمبوك وبجد متاع بوك وبو امك. كانك تونسي ولا مغربي ولا جزيري، نيكم اللي جابت امك انتي فردا فردا، انتي وامك يا ود الشرموطه يا ود القحبه. كتير نيك يا بنت القحبه انتي، يا وجه شرموطه يا قحبه انتي.